Bonjour à tous. Inch'Allah, fait de la séance, غادي نشوفوا logique combinatoire. Exactement, غادي نشوفوا la fonction lay. غادي نشوفوا فيها symbole, table de vérité, schéma équivalent électrique, schéma logique et chronogramme. دابا Inch'Allah غادي ندوزو السيمبول ديال la fonction lay. السيمبول ديال لا فونكسيون اي هو هذا، داير على هذا الشكل. وعندها دو زونطري اي ان سول سورتي. اونطري 1 اونطري 2 ياك، وهنايا عندها سورتي وحده سورتي. فوالا هاد الفونكسيون اي عندها دو زونطري اي ان سول سورتي، وهذا هو السيمبول ديالها. دابا غادي ندوزو للطاب دو فيريتي ديال هاد لا فونكسيون اي. اوكي، طاب دو فيريتي قلنا باش كنحدو كيخصنا نعرفو دو شوز، لي كولون و لي لين. فوالا مزيان. باش نحدو لي كولون كنشوفو لا سون ديال لي زونطري ياك اي لي سورتي. هنا شحال عندنا من اونطري وشحال عندنا من سورتي؟ فوالا عندنا دو زونطري و ان سول سورتي، يعني لا سون ديالهم هما 3. دونك لي كولون عندنا 3. فوالا، و لي لين تنديرو 2 على بويسونس 1. 2 قلنا هي ديال سيستيم بينير 0 و 1 على بويسونس ان. ان هي لي نومبر ديال لي زونطري. شحال عندنا من اونطري فهاد لو كا؟ عندنا دو زونطري، الوغ 2 على بويسونس 2 ايكال كوا؟ ايكال 4. الوغ عندنا 4 لين اي 3 كولون. مزيان. نحاولوا نرسموا هاد لي كولون لي لين في طابل فيريتي. دابا كنا كاين 3 كولون ها هما. فوالا كاين هنا ندير اونطري 1 اونطري 2 وهنا السورتي صافي. فوالا شحال عندنا من لين؟ عندنا 4. ها لين 1 لين 2 لين 3 لين 4. غنجيو لونطري الاولى. هنايا باش تفهموا واحد الحاجه، يعني كيفاش تعمروا الطابل دو فيريتي. باش تعمروا الطابل دو فيريتي هنا كتجيو 2 كتبقاو خدامين هكا بالنسبه لي زونطري، حيت هما اللي كنديروهم 2 على بويسونس 1. هنايا 2 على بويسونس اول خانه تنبداو بطبيعه الحال في طابل دو فيريتي باش نحطوا لي كومبيني فيه، يعني 0 و 1 تنبداو من اليمين وتمشيو لليسار. يعني اول اونطري كنحطوها على اليمين، تتبعوا ثاني اونطري هي يعني ثاني اونطري على جنبها اليسار، ثالث اونطري رابع اونطري، يعني كنبقاو غاديين بهاد من هنا. هاد لافليش تنتبعوا هاد لافليش فعال. مزيان. الوغ كي قلنا كيفاش غادي نعمروا هاد طابل دو فيريتي. فوالا هاد 2 على بويسونس 1 كيفاش الطريقه ديالها؟ 2 على بويسونس 1 يعني كنبداو قلنا طابل دو فيريتي كنبداو من لي زونطري كنحطوهم وكنبداو من اليمين، يعني كنبداو نكتبوهم على اليمين. لونطري الاولى لونطري الثانيه لونطري الثالثه وحنا غادي. هنا في هاد الحال 2 على بويسونس 1 كيفاش غنعمروا هاد لي كومبيني اللي عندها هاد الخانات؟ كيفاش غنعمروهم؟ قلنا في الاولى 2 على بويسونس 1 هي شحال؟ هي 2. فوالا يعني 2 علاش على اين شكل نكتبوها بحال هكا 0 ها الاول ها 1 و 1. فهمتي؟ ها هما 2 0 1 0 1 اي انسي دو سويت، تتبقى غادا بحال هكا. مزيان. دابا غادي ندوزو ل 2، يعني لونطري الثانيه هي 2 على بويسونس 2 هي شحال؟ هي 4. دونك نبقاو نزيدو، يعني دوبل 0 يعني 4 دوبل 0 دوبل 1، يعني الخانه الاولى نحطو فيها الزيرو مثلا، والخانه الثانيه نحطو فيها الزيرو، الخانه الثالثه نحطو فيها الان، الخانه الرابعه نحطو فيها 1 وهي غادا 0 0 1 1. كنبقاو غاديين بالدوبل اي انسي دو سويت. مثلا نفرض كون كانوا عندنا 3 زونطري، يعني 2 على بويسونس 3
مثلا 2 على بويسونس 3 هي شحال؟ هي 8. فوالا 8 ايكال يعني غنمشيو بربعة 4 0 1 2 3 4 اي 4 4 1 1 2 3 4 4 0 عاوتاني اي 4 1 اي انسي دو سويت. بقاو غاديين بهاد الطريقه صافي كلير مزيان. الوغ دابا نعمرو هاد الطابل فيريتي اللي قدامنا. لونطري الاولى قلنا 2 على بويسونس 1. 2 على بويسونس 1 يعني بشحال غنمشيو الخانه الاولى بالزيرو والخانه الثانيه نحطو فيها 1. الخانه الاولى زيرو والخانه الثانيه 1 بحال هكا 0 1 0 1 صافي. غندوزو لونطري الثانيه. لونطري الثانيه شنو عندنا فيها؟ عندنا 2 على بويسونس 2 هي شحال؟ هي 4. دونك غنمشيو دوبل 0 دوبل 1 دوبل 0 دوبل 1 بهاد الطريقه. ها هي دوبل 0 فوالا ها هي دوبل 1 فاسي كلير مزيان. هذا هو الطابل فيريتي ديالنا. دابا يبقى خصنا نشوفو السورتي كي غتكون. شنو قلنا؟ هاد لا فونكسيون اللي خدامين فيها فونكسيون الاي بمعنى عندنا لونطري الاولى ياك فوا لونطري الثانيه فوالا فوا ماشي بلوس. الاي من كنقولوا الاي ليكيفالون ديال الفي الجداء سوا هكا الجداء سوا بوان صافي. من تنقولوا الاي تنقصدوا الجداء يعني لونطري الاولى في لونطري الثانيه ايكال سورتي. دونك نطبقوا هاد لا فورميل نطبقوها على الطابل فيغيتي اللي عندنا. الوغ غادي نبداو بلونطري الاولى. عندنا لونطري 1 ملتيبلي لونطري 2 فوالا E1 فوا E2 ايكال اس. غنبداو بالخانه الاولى 0 ملتيبلي في 0 ايكال 0 فوالا. دونك السورتي ديالنا في الحاله الاولى راها 0 ياك. ندوزو ليطاب الثانيه. عندنا 1 ديال لونطري 1 ملتيبلي فوا 0 ايكال 0 دونك السورتي ديالنا ايكال 0. عندنا لونطري 1 ملتيبلي في لونطري 2 دونك 0 فوا لو 1 0 فوا 1 ايكال 0 فوالا. دونك السورتي ديالنا ايكال 0. الوغ اخر حاجه هي لونطري 1 فوا لونطري ديال لونطري 1 فوا لونطري 2 دونك 1 فوا 1 ايكال 1 دونك السورتي ديالنا ايكال 1 صافي. هادي هي الميثود باش كيعمر طابل فيغيتي في هاد لوكا اللي حنا فيها لوكا ديال لا فونكسيون. دابا ان شاء الله غادي ندوزو ليطاب سويفون اللي هي غادي نشوفو الشيما ايكيفالون الكتريك ديال لا فونكسيون. الشيما ايكيفالون الكتريك ديال لا فونكسيون اي داير على هاد الشكل. غادي ناخدو هنايا بلس 5 في سي سي ياك. هنا غادي ناخدو دو كونتاكت اوفير غنعتبروهم كوم دي زونطري. هادي غنسميوها اونطري 2 هادي غادي نسميوها اونطري 1 فوالا. وهنا غادي نشوفو نديرو اون ليد باش نشوفو السيتوياسيون ديال هاد لي دو انتريبتور على هاد السورتي اللي هي لاني صافي. هنا 0 فولت فوالا. دابا نحاولو نطبقو هاد لا كومبينيزون هاد طابل د فيغيتي على هاد الشيما ايكيفالون الكتريك فوالا. فوالا دابا نحاولو نطبقو داك الطابل د فيغيتي على هاد الشيما ايكيفالون الكتريك. المهم كونتاكت فيرمي غادي نعتبروه ايكال 1 فوالا صافي. و كونتاكت اوفير غادي نعتبروه ايكال 0 مزيان. فوالا غنمشيو للوكا الثاني. في الحاله اللي غيكون عندنا لونطري 1 ايكال 0 مزيان بمعنى كونتاكت اوفير ايكال 1 ايكال 0 و لونطري 2 ايكال 0 بمعنى كونتاكت اوفير بحال هكا. دونك في هاد الحاله الشومان ديال الكورون غيجي من هنا غيجي بليس 5 في سي سي غيمشي مع الطريق ياك. غيلقى هنا كونتاكت اوفير الوغ الكورون فا بلوكي في هاد لو بوين يعني ما يمكنش يديباسي هاد الكونتاكت ما حدو اوفير. دونك في هاد الحاله
السورشي ديالنا اللي هي ليد ايكال كوا ايكال زيرو. صافي مزيان. ندوزو لوكا الثانيه. فوالا في هاد الحاله غادي نعطيو لونطري 1 غنعطيوها 1 بمعنى كونتاكت فيرمي. فوالا نجيو نسدو بحال هكا. فوالا ولونطري 2 ايكال شحال ايكال زيرو دونك كونتاكت اوفير. نفس سيتياسيون يعني بلس 5 في سي سي الكورون غيجيني من هنا غيدخل لي مع دو شومان غيلقى هنا كونتاكت اوفير كورون اي بلوكي. مزيان دونك السورشي كي دايره ايكال زيرو يعني موصلاش كورون. ندوزو للكا الثالثه. الكا الثالثه هي غادي نعطي لونطري 1 غنعطيها زيرو بمعنى كونتاكت اوفير و لونطري 2 ايكال 1 دونك كونتاكت اي فيرمي. الوغ في هاد الحاله لو كورون غيديباسي هاد الكونتاكت فيرمي غيجي يوصل حتى لهنا. في هاد الحاله غيوصل لهاد لو بوين غيلقى كونتاكت اوفير. الوغ ما غاديش يديباسي هاد الكود ما غاديش يوصل للاري يعني في هاد الحاله اس ايكال زيرو يعني ما غاديش تشي. فوالا ندوزو دابا لاخر حاله هي ديال ملي غنعطيو لونطري 1 وملي غنعطيو لونطري 2 ل 1. فوالا دونك ملي لونطري 1 نعطيوها ل 1 دونك كونتاكت فيرمي و لونطري 2 هي ديجا فيرمي يعني نعطيوها ل 1. الوغ لو كورون غيجي لنا مع هاد لو شومان غيجي يلقى كونتاكت فيرمي غيدوز منو بحال هكا غيلقى حتى او 1 فيرمي غيدوز دونك غادي يوصل لي. في هاد الحاله ملي يوصل هنا بلس 5 في سي سي الوغ السورشي ايكال 1 دونك ليد غادي تشعل. صافي وهكا نكونو حققنا طاب الفيغيتي اللي قدام. دابا ان شاء الله غادي ندوزو للشيما لوجيك. قلنا باش كنرسمو الشيما لوجيك كنشوفو لي زونطري اللي عندنا كنحطوهم على هاد الجهه هكا كوم دي كولون بهاد الشكل. كنعطيو لهادي او 1 كنعطيو لهادي او 2 ياك. وهنا في هاد لاكوتي كنجيو كنرسمو السورشي ديالنا اللي ديما في اغلب الاحيان كناخدوها ليد و ريزيستانس بور لا بروتيكسيون. ديما السورشي ديالنا دايره بحال هكا كنغوليوها بهاد الجراوند ولا 0 فولت. فوالا بين لا سورشي اللي هي هادي و هاد لي زونطري شنو كنديرو لا فونكسيون اللي دابا كنقراو فيها اللي هي لا فونكسيون الاي. فوالا نجيو نرسموها بحال هكا نغوليوها من جهه السورشي مع لا سورشي و لي زونطري غنغوليوهم مع لي زونطري. او 1 غناخدو بور تاو او 1 وعاوتاني ناخدو نمشيو او 2 باش تكون الشيما نورماليزي. غنجيو مثلا هاد لا لين هذا اللي دايز هكا ديال اونطري 1 ما غاديش ندوزو من وسطو يعني نديرو هكا واحد لاكورد بحال هكا. صافي مزيان. دونك نحاولو نطبقو داك الطابل فيريتي على هاد الشيما لوجيك. فوالا الا لونطري 1 عطيناها الزيرو فوالا بمعنى هنا يجي الزيرو يدخل ليا مع هاد لي في زيرو و لونطري 2 عطيتها الزيرو بمعنى هي عندها الزيرو يمشي ليا مع الفيل زيرو دونك زيرو ملتيبل زيرو ايكال زيرو. الوغ الانود ديال ليد غيوصل للزيرو و ديجا هو غولي من جهه الكاثود غولي بالجراوند بمعنى بالزيرو. الوغ ليد ما غاتشعلش دونك ليطا د ليد ايكال زيرو. مزيان. فوالا نشوفو الحاله الثانيه. فوالا نشوفو الحاله الثانيه ملي كنعطي لونطري 1 كنعطيها ل 1 ياك وملي كنعطي لونطري 2 زيرو. الوغ الان غيجي ليا مع هاد الفيل يدخل هنا يدخل ليا 1 بورت لوجيك اي. هنا عاوتاني الزيرو غيمشي لي مع هاد الفيل يدخل البورت لوجيك اي يدخل لها الزيرو دونك 1 ملتيبل زيرو ايكال زيرو. دونك هنا عاوتاني غيبقى غادي الزيرو ملي يوصل ليا هنا الانود الزيرو عاوتاني والكاثود غولي بالزيرو دونك ليد ايكال زيرو ما غاديش تشي. مزيان. بطبيعة الحال ملي تنقولو 1 يعني السينيال 1 كنقصدو بها 5 فولت كورون كونتينيو. ملي تنقولو 0 هي 0 فولت كورون كونتينيو. صافي اوكي. ندوزو للحاله الثالثه ملي كنعطيو لونطري 1 0 وملي كنعطيو لونطري 2 ل1. صافي هو الان غادي يجينا يدخلنا هنا دخلنا في هاد البور يجينا 1 ياك وهنا الزيرو يدخلنا مع الفيل يولينا 0 دونك 0 ملتيبل 1 ايكال 0. 0 غيزيد يكمل يوصلنا للسورشي ديالنا اللي هي الليد يدخل الانود اللي دخلو 0 ديجا غولي في الكاثود بالزيرو. الوغ ليد يعني ما غاديش تشعل مازال ايكال 0.
دابا غادي ندوزو لاخر حاله. فوالا ندوزو لاخر حاله اللي هي الا عطينا لونطري 1، الا عطيناها 1 ولونطري 2 عطيناها 1، دونك ال1 غيزلنا مع هاد لو في 1 يدخلنا البورت الاي 1. فوالا عاوتاني ندوزو من الاو 2 لونطري 2 غيدخل 1 يدخلنا البورت لوجيك 1، دونك 1 ملتيبل 1 ايكال 1. اوكي 1 غيبقى غادي، دونك 1 5 فولت كورون كونتينيو. حنا عارفين بلي الليد كتشعل ب 5 فولت والكاثود غوليي ب 0. الوغ هنا الان غيمشي غيجي هنا يوصل ليا الانود، دونك الليد مالا غادي تشعل. وصلها الان هنا بمعنى 5 فولت بي سي سي، وهنايا في جهه الكاثود غوليي بالجراوند. الوغ الليد اي انيمي دونك ايكال 1. صافي. وفي هذه الحاله نكونوا حققنا الشيما لوجيك ديال هاد الطابل دو فيغيتي وديال هاد الفونكسيون الاف. دابا ان شاء الله غادي ندوزو للكرونوغرام ديال هاد لا فونكسيون الاف. فوالا كيفاش كنخدمو بالكرونوغرام. الكرونوغرام كنحطو هنا، كنحطو هكا واحد لين فيرتيكال، عاوتاني هنا كنحطو هكا لين فيرتيكال، هنا كنديرو فيه لو طون، هنا كنديرو فيه لي زونطري اي لي سورتي، هنا كيكونوا لي زونطري اي لي سورتي. فوالا هنا كنحطو اول اونطري مثلا E1، هنا ثاني اونطري E2، وهنا لا سورتي اللي كنشوفو ليطا ديالها. صافي مزيان. فوالا كنديرو هكا دي لين كونتيني هكا. فوالا وكنحاولوا نديفيزيو هاد الكرونوغرام على حساب الطابلو اللي خدامين فيه. مثلا شحال عندنا فيه من كومبيني، بمعنى شحال عندنا فيه من لين. يقبيله فاش خرجنا قلنا 2 على بويسونس ان، بمعنى 2 ان هي النومبر ديال لي زونطري، دونك 2 على بويسونس 2 لقينا 4 ياك. دونك هاد الكرونوغرام غنقسموه ل4. صافي غنقسموه ل4 بحال هكا، ها 1 ها 2 ها 3 ها 4. مزيان. فوالا قلنا كنحطو هنا لونطري 1 لونطري 2 وهنا السورتي، وهنا كنديفيزيو باغ 4 على حساب لي نومبر ديال لي لين اللي عندنا. مزيان. دابا نحاولوا نعمروا داك الطابل دو فيغيتي اللي قدامكم، نحاولوا نحطوه كوم كرونوغرام. فوالا لونطري 1 غنحاول باللي يعني ملي غيكون لونطري مثلا ايكال 0 غادي نرسمها بالبلو. صافي. وملي غادي يكون لونطري، ملي غتكون لونطري ايكال 1 غادي نرسمها بالروج. صافي مزيان. فوالا في الحاله الاولى ملي غتكون عندي لونطري 1 ايكال 0، ها هي نرسمها بحال هكا، نرسمها لتحت يعني هكا بهاد الطريقه. الا كانت ايكال 0 و لونطري 2 ايكال 0، فوالا يعني 0 0. في هاد الحاله السورتي ديالي ايكال كوا؟ فوالا 0 فوا 0 ايكال 0، راه هي الطابلو. فوالا هاهي 0. ندوزو ليطاب الثانيه ملي لونطري 1 ايكال 1، ها هي نرسمها الفوق بمعنى 0 تيكون تحت و 1 كتكون الفوق. فوالا ها هي 1 و لونطري 2 ايكال كوا؟ ايكال 0، وكتكون هنا. في هاد الحاله السورتي ديالي ايكال كوا؟ ايكال 0. ها هي ندوزو ليطاب الثالثه ملي لونطري 1 ايكال شحال؟ ايكال 0. ها هي فوالا و لونطري 2 ايكال 1، ها هي نرسمها الفوق. ها هي السورتي ديالي ايكال كوا؟ 0 ملتيبل 1 ايكال 0. صافي. دابا ندوزو لاخر حاله اللي هي ملي غنعطي لونطري 1 1، ها هي، وملي غادي نعطي لونطري 2 1. ها دونك 1 ملتيبل 1 السورتي كي غتكون 1. فوالا صافي. هادي هي القرايه ديال الكرونوغرام، وهكا كيتخرج بهاد الطريقه وبهاد الميثود، بمعنى هكا كيكون قدامك طابل فيغيتي كتحولوا الكرونوغرام بهاد الطريقه. صافي.
يلا ان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر في ان اوتر فونكسيون في اوتر اكسبليكاسيون.